لو التفتت بضعة محمد وحدها لكفت. اسمها فاطمة الزهرة البتول الجايعة الضامية مجرحة اليدين من الطحن، القائمة في الليالي، الزاهدة خاشعة الصابرة المتبتلة، أول أهل بيته لحوقا به. أحسرمة امرأة من أهلنا لا ترى وجه فاطمة في يوم القيامة. إن نخشى من قلوب تشبهت بأعداء فاطمة وأخذت أزياء أعداء فاطمة وحادت عن أوصاف فاطمة، أن لا تمكن من رؤية فاطمة.